And we have here a patient with migraine. When did you start with your migraine? أني اسمي يوسف الحسناوي، عندي أعاني من صداع الشقيقة النصفي، وهذا الصداع بدأ قبل 7 سنين، وكنت أدور بالإنترنت، وهاي أخويا قالوا دكتور لازو تيوانا بالمكسيك يم كاليفورنيا إنه خوش دكتور، فجيت هنا أني حتى أتعالج على هذا الصداع مال الشقيقة. Okay, and what did we do right now? ضربني أبرة وقال لي عندك جرثومة بالدم، وقال لي تطول تقريبا 4 اشهر الى 6 اشهر، راح يعطيني انتبايتكات هوايه حتى تقتل الجرثومه هاي. قال لي هاي الجرثومه انت اخذتها من اهلك، من امك، وهي هاي الجرثومه يعني تسوي arthritis مال شو اسمه مال العظام، مفاصل العظام، الراس، وقال حتى تسبب وجع مال الظهر. And how many years did you have migraine? صار لي 7 سنين الصداع هذا انا اعاني منه، صداع الشقيقه. Where do you live? بولايه فرجينيا. How many hours to drive to fly from Virginia for here? 5 ساعات ونص طياره. Okay, is it good for you to come from Virginia? اي، شو اسوي؟ انا رحت الدكاتره ماكو. How many doctors did you see for your migraine? سبع دكاتره. Seven doctors. اخصائيين مال اعصاب مال And صداع. what they say, they can cure you? لا، ما يقدرون، بس No? يعطوني حبوب وهاي، بس مسكنات ibuprofen. Okay. Tell them that we cure arthritis, migraine, back pain. الدكتور ان شاء الله، هذا الدكتور لازو قال يعالج شو اسمه الصداع والهاي كله من هاي الجرثومه، بس اعطاني ابره وعلاج مال antibiotic. Okay, they can come here if they have migraine. Tell them. اذا عندهم صداع، اذا اي واحد عنده صداع نصفي، اي اوجاع، يقدر يجي هنا والدكتور لازو يعالجه. Okay. Thank you very much. شكرا جزيلا. Thank you.